اكسبريس. صافي لونطون ما حطيت دي فيديو، المهم لاسباب شخصيه وعمليه. رجعت اني نعاود نبدا نحط لي فيديو باسكو بزاف الناس صيفطوا ليا ومحتاجين دي انفورماسيون وداكشي. داكشي علاش كنت غادي نعاود نرجع نحط لي نوفوتي ونتبع معكم، واللي حتى اللي خصها شي حاجه راه يصيفط ليا باغي. دونك هذه لا بروميير بارتي، نشوفوا تو طالور ونشرح لكم. غنهضروا اليوم على السلام خوتي خواتاتي، كلشي بخير، كنتمنى كلشي مزيان. دونك اليوم غادي نجاوبوا على واحد الكاستيون اللي كيسولوا عليها الناس بزاف، هي واش نجي لكندا بيرمانون ولا نجي طومبورير، يعني واش نجي بيرمي ترافاي ولا نجي بلا ريزيدونس بيرمانون. بون بور سولا غادي نهضروا بزاف رابيدمون على لا بروميير دي شوز، هو انك تجي بيرمانون. الناس اللي يقدروا يجي بيرمانون خصو يكونوا فيهم هاد لي كاليفيكاسيون، باسكو دابا لو نيفو دو بوين كيف ما كتعرفوا لونطري اكسبريس كيفاش درت في لي فيديو اخرين، سي ان باسان خصك تجمع واحد لو نومبر دو بوين، وكاين دي بوين اليميناتوار، كاين دي نوت اليميناتوار بحال لا لونغ الا ما لا لونغ بحال ديبلوم، بحال مثلا الا ما عندكش الباك سي اون نوت اليميناتوار بالنسبه لونطري اكسبريس. الى بالنسبه للتيست ديال الفرونسي عندك كدوز 4 دي زيكزامان: كومبريهنسيون اكريت، كومبريهنسيون اورال، كومبريهنسيون اكريت، اكسبرسيون اورال، اكسبرسيون اكريت. هاد لي 4 نيفو خصك تجي فيهم 7 ان سي ال 7 جو بونس 7 في لاغري وقيلا 7 سور 12 الفوق. الا جيتي غير في وحده 6 وفي الاخرين جيتي فيهم 10 و 9 و 10 وهذا ما كيديروش لا موين، خاصك كلهم تجي فيهم 7 الفوق. دونك هذه سي اون نوت اليميناتوار. كدوز دي اف ديبلوم، خاص يكون عندك على الاقل ليسونس ولا ماستر باش يكون عندك لي بوين مزيانين. خاص يكون عندك لي فون سوفيزون في لو كونط ديالك، واحد لو مونطون الا كنتي بوحدك يمكن كاين شي $12,000 ايكيفالون قال داير 8 مليون. المهم كدير ديك الساعه تكونفيرتي من الدرهم للدولار، من الدولار للدرهم وتعرف لو مونطون. كاينه اون غريف لو سيت دو غوفرنمون غنلوحها حتى هي لتحت في سميتو. سينو ترجعوا لي فيديو اللي عندي قدام اللي هضرت فيهم على هادشي. دوزيام بوين هو قلنا هو الفرنسيه. وبالنسبه للدبلوم خاصك دير لي ليكيفالونس غندير لك حتى هو اللينك ديال WS، هو سي ان اورغانيزم بارمي دوطر هنايا كاين في كندا اغري، هو اللي كتقدر دير فيه المعادله ديال الشهاده ديالك، ليكيفالونس ديال الدبلوم ديالك في برا على برا كندا. كتقدر ديرو من المغرب، كياخذ ابروكسيماتيفمون شي 2 موا باش تجمع نيت الوراق، باش تقيد في داك لو سيت وتجمع الوراق اللي بغا تجيب لي ديبلوم وتمشي تجيب لي رولفي وتصيفط كلشي. المهم تاخذ لك شي 2 موا باش يخرج ليك. دوزيام دي شوز قلنا هي التي او اف، كتمشي كتقيد في ليفا ولا شو ليطابليسمون اللي عندكم في المدينه ديالكم. مي كنصح كنقولها وكنعاودها بريباري تي او اف. الا ما عندكش مع الفرنسيه سير تقيد ودير فورماسيون ديال دو باساسيون ديال تي او اف، وكيديروا لك ديك لا فورماسيون كيفاش دوز وتبريباري مزيان قبل ما دوز، باسكو ما تقولش فينا واخا يكون عندك كاع مع الفرنسي خصك تبريباري، باسكو الا ما بريباريتيش كلشي كيقول لا انا راه ولد الليسي فرونسي، لا انا كذا، لا انا تاتا. شوف اي اكزامان خصو يتبريباري واخا تكون كطير في شي حاجه، دونك تمشي تبريباري. شنو عندنا اخر؟ عندنا سيدي قلنا كاين غنقلب لكم باش مابقاوش تشوفوا ليا في وجهي، غنقلب لكم ندير لكم بورتري جهه اخرى ولا بلاش حسن تشوفوا فيا. المهم لو بوين اخر اللي كاين قلنا هضرنا على لي بوين لي اسونسيال، هما هادو هما التيست ديال الفرونسي وليكيفالونس والدبلوم والاكسبيريونس كنديان. الاكسبيريونس ديالك في البلاد في المغرب ولا في الدوله اللي فين كاين انت خاص يكون عندك. هنا كندير ديجا واحد الفيديو على السي ان بي. هو السي ان بي هي لو كود ناسيونال دو بروفيسيون،
فهمتيني. هذا كل بروفيسيون هنا في كندا دايرين لها ان كود ديالها ومقسمينهم على 4. كاين السي ان بي، كاين السي ان بي 0 هي اللي فيها لي كادر ولي جيرون لي بي دي جي وهذا. كاين السي ان بي ا هي اللي فيها لي ماناجر وفيها لي بوست اللي تحت من بحال قلتي لي كادر ولي زانجينيور. وكاين السي ان بي بي هي اللي فيها لي ترافايور كاليفي. وعاد باش كاين السي او دي هما نورمال خدمات عاديين. السي او دي ما دايزينش في لونطري اكسبريس، دونك خص تكون عندك سوا 0 او ولا بي. الاكسبيريونس تكون فيها عام كامل اون اني كومبليت في البلاد، وتقدر ديك الساعه تقدر تدفع بها. هادو اللي عندهم هاد لي كاليفيكاسيون هادو ما يفكروا في حتى شي حاجه اخرى، يمشي ديريكتومون ابليكي لونطري اكسبريس، يخرجوا ليه النقاط مزيانين وغيطلع في البول 15 يوم. غيعيطوا ليه باش يجمع الوراق 2 موا، يدفعهم في لومباساد، يتسنى لا ريبونس. كتاخذ ماكسيموم 6 موا، ماكسيموم سيتادي تقدر تخرج لك في 3 موا في 2 موا، المهم ماكسيموم 6 موا. نغلقوا هاد القوس ديال لونطري اكسبريس. لوطر بارتي ديال لا كيسيون اللي هي نجي طومبورير، بالنسبه للبنادم اللي ما عندوش الباك، اللي ناقصه فيه شي حاجه، فهمتيني، ناقصه شي حاجه. كاين يقدر يمشي لكيباك بان كونطرا، يقلب في كيباك على ان كونطرا ويمشي به. في هذا لو كا بالنسبه للتي اف ما كيطلبوش ليه دي زيكزيجونس في النقاط كبار بزاف، مي الا غيدير الموبيليتي فرانكوفون. كنت هضرت ديجا على موبيليتي فرانكوفون، وسط ان بروغرام اللي كيشجع الناس اللي كيهضروا بالفرنسيه يجيو المناطق الانغلوفونيه هنايا في كندا، باسكو لا سوبرفيسي ولا المناطق الانغلوفونيه اكثر بزاف من الفرانكوفونيه، كاينه غير في كيبيك منحصره. دونك هما هاد الناس بغاو يشجعوا الفرنسيه باسكو سو سون دو لونغ، لي دو لونغ ديال لو بيي دو كندا. بغاو يشجعوا الناس يبداو يهضروا بالفرنسيه حتى في هاد المناطق هذه الانغلوفونيه. داروا لهم ان بروغرام وسهلوا عليهم بالنسبه للناس اللي بغاو يجيو طومبورير ولا لي زومبلوير اللي بغاو يجيبوا خدامه مؤقتين 2 ولا 3 ولا 4 سا ديبون. كي كتجي محايدين ليهم ديك لو اي ام تي. يعني هنا باش تجيب لومبلويور، انا مثلا عندي شركه هنا وبغيت نجيب خدام من المغرب، غادي خصني اول حاجه نطلب هاد لو اي ام تي. لو اي ام تي اللي تو دامباكت سور لو مارشي دو طرافاي، يعني خصني نمشي نبوستي داك البوست اللي عندي انايا فاكون في لو سيت دو ريكروتمون، ونتسنى واحد 3 شهور ولا 4 شهور نشوف واش ما كاينش شي حد اللي يقدر يكومبلي داك لو بوست عندي هنايا في كندا عايش ديجا هنا، باش ما نضيعوش حنا واحد هنا ما خدامش ونمشيو نجيبو واحد اخر حتى هو نعمرو به، فهمتيني. كدوز يعني كتاخذ لا بروسيدور كتولي فيها واحد 9 موا باش تشد الفيزا ولا ان كطوال شي شويه، مي صافي با دير بلي ما كايناش، واخا هي طويله المهم راه سي بوسيبل. بالنسبه للناس اللي غيمشيو ولا بغا يمشي يلقى كونطرا في كيبيك، هادشي اللي غيدوز منه، فهمتيني. الا كان ليطابليسمون اللي غيجي يخدم فيه صحاح وشركه كبيره وداكشي يقدر ياخذ داكشي غير 5 موا 4 موا 6 موا. الا كان شي واحد مسكين امبلويور عنده شركه ديالو صغيره وهذا بغى يجيب خدامه من برا، كتكون شويه قضيه طويله. بون شنو قلنا كتجي طومبورير، ولكن الا غتجيب الموبيليتي فرانكوفون دابا داروا واحد الاجراء جديد انه واخا انت ما عندكش لو اي ام تي بزاف تقدر كيصيفط لك السيد الكونطرا، لا السيد عجبتي غيصيفط لك الكونطرا، ولكن في كاين الاشكال كاين في الفرنسي هذا بحال لونطري اكسبريس. داروا تيف، خاصك دوز تيف ولا تي سي اف وتجي في 7 في لي 4 نيفو عاوتاني. ما شتيش في 7 في لي 4 نيفو، يعني انت اش كدير ملي كتجمع الوراق وخديتي لوفر وجمعتي الوراق ومشيتي لومباساد دفعتي الوراق، من بعد كيعيطوا لك تجي دوز لونتروتيان. ملي كتمشي دوز لونتروتيان، هذاك السيد اللي كيدوز لك لونتروتيان ما عجباتوش الفرنسيه ديالك ولا بانت لك فيه بان ليه شويه داكشي ماشي هو هذاك، اوتوماتيكمون غادي يقول لك سير جيب لي التيست ديالك عاد باش نهضر. يعني ملي كتمشي حتى دوز التيست ديالك وجبتي غير في واحد فيهم قل من 7 اوتوماتيكمون كيعطيك ان غوفي. دونك انت قبل ما تمشي تدفع لومباساد ولا تقلب على لوفر، سير دوز تي اف هو الاول، راه فيه 2 دوز تي اف بريباريه مزيان وجيب فيه نقطه مزيانه،
الشيء الاخر كلشي كيولي ساهل بالنسبه للطومبورير. دوزتي التيست، جبتي فيه 7 ومشيتي دفعتي الوراق وخرجوا لك الوراق. خرجوا لك الوراق خرجوا لك الوراق وصافي. جيتي لكندا. كاينه الطريقه الاخرى ديال انك تابليكي على حسب البروفانس. كل بروفانس هنا في كندا كاينه اون فيديو اخرى حتى درتها غنرجع ليها ديال فيها كاع لي بروفانس ديال كندا كلهم، فيها فيديو تعريفيه على كندا وكاع لي بروفانس اللي فيها وباش كينطقوا باش هذا وهذا. كاين دي بروفانس اللي تقدر دوز غير 6 موا ديال الخدمه وتدفع البي ان بي بروغرام نوميني بروفانس نوميني بروغرام. كيعطيوك واحد الورقه، ديك الورقه هي اللي كتدفع بها الاوراق ديالك، فهمتيني؟ يعني هذا نقطه اخرى. كاينه بروفانس نوميني بروغرام خاصه بلونطري اكسبريس عاوتاني. هذه الا في الحاله جيتي لهنا وجمعتي الاوراق ودفعتي لونطري اكسبريس وانت خدام هنا في كندا وبقاو خاصينك النقاط، كتدفع لهذيك البروفانس نوميني بروغرام اونطري اكسبريس. كتخرج لك سور بلاص في شهر تخرج لك اذا كانوا عندك النقاط مزيانين، كتشدها كتعطيك 600 نقطه كتدفع بها عاوتاني الوراق. ها انت عندك البي ار. دونك لي دومين اللي كاينين بزاف دابا، كاين الدومين ديال الفاست فود وديال لا ريستوراسيون لوسبيتاليتي، هذا فيه لي زوفر بزاف وبارتو. وكاينين راه كتعرفوا كاينه واحد السيده كنديه ما نقدرش نقول الاسم ديالها، حتى هي راه عندها لي زوفر وداكشي كلشي في المغرب ولا كيعرفها، واخا ما نقولش سميتها كلشي ولا كيعرفها في المغرب. كاين لي سيت دو ريكروتمون كما قلت لكم، درت الفيديو ديال لي سيت دي ريكروتمون. ولا بغيتي لوفر غتقلب وتبقى تصيفط راه غادي تلقى لوفر كود غتلقاها. فوالا هادو هما لي دو بارتي اون جينيرال. بالنسبه دابا لكندا كاين اللي كيبقى عاوتاني منحصر بزاف في كيقول بان كاين اللي عنده واحد الحرفه وخدام بها، دار بها شركه ولا عنده ان كوميرس في المغرب ودار ديك الحرفه وخدام بها وهذا وكيهضر شويه الفرنسيه ولا تقدر ما كيهضرش الفرنسيه مزيان. ولا كاين دي بروغرام خاصين بالنسبه للسيلف امبلويد، بالنسبه للناس اللي خدامين بوحدهم بحال هكا، اللي عندهم دي كوميرس عندهم شي حرفه. كاين بزاف ديال الحوايج اللي ما عارفينهمش الناس كيبقاو منحصرين غير في ترافايور كاليفي. انا خصني يكون عندي ليكسبيريونس مع شي شركه ويكون عندي ماستر، وكيكون كاين دوطخ بروغرام كياخذوا شويه الوقت 1 أو 2 زون، غنهضر عليهم من بعد في دوطخ فيديو ان شاء الله. وكيبقى ديما الحل ديال كندا اول حاجه هو لا لونغ. تعلم لا لونغ كو سوا لونغلي ولا فرونسي، تخليها من دابا. درتي في راس كندا تخليها من دابا، انت تدخل تقرا الفرونسي والانجلي، بقاش تفرج كاع شي حاجه بالعربيه. واخا العربيه ديالنا حنا كنعتزوا بها ولغتنا الاصليه ولغه القران الكريم وديال، ولكن الا بغيتي عندك انت اوبجيكتيف انك تجي لهنايا لهاد البلاد بور لانستون فوكس، فهمتي، تكونسونطرا على الفرنسيه والانجليزيه. بون خوتي حنا دابا قرب المغرب، ندير لكم واحد الدوره اجماليه على المنطقه. خرجنا ندير واحد شويه لا مارش وقلت غندير لكم هذا الفيديو رابيدمون. نشوفكم ان شاء الله في لا بروشين فيديو. تشاو، سبسكرايب، كلشي لي ليان غادي يكونوا من تحت ونخليهم لكم من تحت ديال الفيديو. ما تبخلوش علينا ولا حتى شي كاستيون يصيفط ليا. تشاو.